معكم رشيد من كراسة بويم ا. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الموديول ديال لامبو سور لا سوسيتي. الحصص اللي فاتوا كنا شفنا لا ديفينيسيون ديال لامبو سور سوسيتي وكنا شفنا اونسومبل لو شون دابليكاسيون كامل ديال لامبو سور سوسيتي. اليوم ان شاء الله مجموعين نشوفوا شابيتر 2 لا باز امبوزابل. غادي نشوفوا فيها اونسومبل ça veut dire quoi le résultat fiscal. C'est un terme اللي هو جديد. غادي نشوفوا شنو هما لي برودوي اللي هما اون برينسيپ امبوزابل. ça veut dire classe 7 من لو كود من لو بلان كونطابل. شنو هما لي برودوي اللي هما جينيرالمون امبوزابل. كذلك غادي نشوفوا كلاس 6 لي شارج اللي هما جينيرالمون ديدكتيبل. ونشوفوا باغ دي تكست دو كود جينيرال دي زامبو لي شارج اللي هما نون ديدكتيبل. ونشوفوا لو تريتمون تاع لو روبور ديفيسيتير تاع لي زاني بريسيدونت. من بعد فاش نضبطوا لا باز امبوزابل بالريغل جينيرال غنمشيو نشوفوا لا باز امبوزابل في لوكا ديال لي روتوني على سورس. وغادي نختموا بلا باز امبوزابل في لوكا تاع الفورفيتير بالنسبه لي سوسيتي اللي هما نو ريزيدونت. كتقديم باش نفهموا جينيرالمون سا فدير كوا لا باز امبوزابل. دونك اول فوكابيلار جديد اللي هو الريزولتا فيسكال. شنو هي الريزولتا فيسكال؟ دابري لو كود جينيرال دي زامبو بلو اكزاكتومون لارتيكل 8 من لو كود جينيرال دي زامبو تيقولنا الريزولتا فيسكال دو شاك اكزرسيس كونطابل. دونك عندها علاقه بلا كونطابيليتي. كيفاش تلقاوه؟ سي ان اكسيدون. دونك تنخدموا على هو سي ان بينيفيس من جاي les produits et les charges de l'exercice. Ça veut dire que nous avons le compte produit charge. On a en principe les produits moins les charges. On a résultat le cas ex bénéficiaire. L'IA c'est porté par les besoins de l'activité imposable. Le résultat l'IA généralement avant l'impôt. D'après l'article 8 شنو تيقولنا هاد الريزولطا باش ناخذوها اون كونسيديراسيون ونحسبوا لامبو. خصنا ناخذو جينيرالمون لا ريغلومونطاسيون فيسكال اون فيغور. ça veut dire addition ريزولطا كونطابل غادي ندخلوا ليها القوانين الجبائيه باش نصحوها. ومن بعد هذيك الريزولطا افون لامبو نقدروا نسميوها كوريجي. هي جينيرالمون الريزولطا فيسكال. باش نزيدو نفهمو هاد لا ديفينيسيون تنسميوها لو باساج من ريزولطا كونطابل ريزولطا فيسكال. ça veut dire تنمشيو من كل ما هو في سي بي سي ريزولطا افون لامبو وتنديرو لي كوريكسيون بلا ريغلومونطاسيون فيسكال باش نلقاو الريزولطا فيسكال. دونك لا باز امبوزابل جينيرالمون سي با الريزولطا كونطابل سي الريزولطا فيسكال. كي تنديرو لقاوها هذه هي لا فورمول جينيرال اللي تخدموا بها دائما. دونك الريزولطا فيسكال ولا الريزولطا كونطابل كوريجي هي الريزولطا كونطابل جينيرالمون اللي هي افون لامبو. شنو تنحيدو منها؟ واحد الفوكابيلار جديد تنسميوه لي ديدكسيون وتنزيدو واحد الفوكابيلار جديد دي زيليمون اللي داخلين في لا ريانتيغراسيون وتنحيدو هذا باي لو روبور déficitaire. Le résultat comptable, nous تنجيبوها le CPC, le compte produit charge. Plus exactement, il y a le résultat avant l'impôt. يعني فاش نكونوا خدامين CPC لا تعقلوا كنا تنجيو تنديروا الريزولتا avant l'impôt تلقاوها تنجيو تنديروا l'IS ومن بعد تلقاو الريزولتا نت. دونك تنهضروا على الريزولتا avant l'impôt. باقي ما حسبناش l'impôt sur société. Donc, les déductions, généralement, هما les produits. تنهضر بواحد 90% من les déductions sous forme des produits اللي هما généralement non imposables. غير خاضعين للضريبة على الشركة. تنزيدوا les réintégrations. كذلك les réintégrations واحد 90% منهم كلهم sous forme des charges non déductibles. ومن بعد تنديرو ان تريتمون نتاع لي روبور ديفيسيتير نتاع لي زاني اللي دازو تنقصوهم من الريزولتا كونطابل واللي بقى لنا هو اللي تنسميوه الريزولتا فيسكال
واللي تناخدو اون كونسيديراسيون باش نحسبوا هاد لامبو سور سوسيتي. جو ريبيت، ما تناخدوش في لياس le résultat avant l'impôt, mais plutôt le résultat avant l'impôt corrigé, où là il y a le résultat fiscal. Donc le résultat comptable, c'est un résultat avant l'impôt CPC. Les déductions et les réintégrations, les firment des produits et charges en principe des produits non imposables ou les charges de non déductibles et quelques corrections inchallah pour respecter la réglementation fiscale. On bat la période précédente le cas où là on a déficit pour 4 exercices on reporte on bat le résultat fiscal فاش نلقاوها عاد تنحسبوا عليها l'impôt. Donc je répète, تنحسبوا l'impôt على le résultat fiscal اللي هي la base imposable. Donc quelle est la base imposable pour calculer l'IS? C'est le résultat fiscal. باش نزيدو نفهمو ناخدو واحد ليكزارسيس بسيط ونحاولوا نديروا لابليكاسيون ديالنا باش نرسخوا هاد المعرفه. دونك التمرين شنو تيقول لنا؟ تيقول لنا بان لا سوسيتي الفا vous communique les informations et vous demandez de calculer le résultat avant l'impôt ou le résultat fiscal. فاش نقولوا le résultat avant l'impôt tout simplement خصنا نمشيو نديروا le compte produit charge ديالنا و le résultat fiscal خصنا نديرو je répète le passage منين من le résultat comptable le résultat fiscal. Ça veut dire le résultat de CPC comptable le résultat fiscal هنا فين تنديرو le traitement اللي هو parfois comptable في le cas كانوا des erreurs comptables et des corrections اللي هما عندهم caractère fiscal. donc l'exemple هنا بسيط ما خديناش فيه زعما دي زيليمون اللي هما كبارين tout simplement باش نفهموا logique ديال le calcul de la base imposable là le résultat fiscal. donc خدينا produit d'exploitation عندنا le produit financier عندنا le produit non courant عندنا charge d'exploitation. هاد les quatre éléments غادي نخدموا بهم le compte produit charge pour calculer le résultat avant l'impôt. donc le compte produit charge هو الاول نحسبوه les données اللي عندنا donc normalement الا جينا نديروا واحد petit calcul باش نفهموا. donc عندنا produit moins charge عندنا les produits d'exploitation c'est 800 les charges عندنا en principe 500. donc le résultat d'exploitation الاولى تعطينا 300. نمشيو نقلبوا على الريزولتا فينانسيي. شنو هي الريزولتا فينانسيي؟ هما لي برودوي فين فينانسي موا لي شارج فين. لي برودوي فينانسي عندنا هي 100,000 لي شارج فينانسي ما عندناش دونك سي زيرو اون برانسيب سي 10,000. كذلك نفس الطريقه باش نحسبوا الريزولتا كورونت ونلقاو في لا فان الريزولتا اللي هي فينال افو لامبو اللي هي الريزولتا ديكسبلواتاسيون plus le résultat financier plus le résultat non courant. Donc la correction simple. Donc باش نزيدو ونفهمو. donc عندنا les produits d'exploitation c'est 800 عندنا les charges d'exploitation c'est 500. donc l'écart entre 800 عندنا résultat d'exploitation 500. le produit financier عندنا 10,000. les charges ما عندناش في l'exercice. le résultat financier c'est 10,000 dirhams. les produits non courants عندنا 60. في l'exercice les charges ما عندناش donc عندنا résultat financier 60. donc le résultat avant l'impôt généralement c'est 360,000. donc en fonction de le CPC le résultat avant l'impôt c'est 370. شنو كنا تنخدموا فاش كنا تنخدموا كو لا كونطابيليتي في لي زاني ديال بروميير اني كنا تناخذوا هذه وتنضربوها في لياس تنضربوا بلو اكزاكتومون سي ان اكزرسيس دو براتيك كنا تنضربوا في 30% تنحسبوا من بعد تنقولوا فوالا الريزولتا نيت سي هاد لا ميثود ما كايناش طون كنا تقراو لا فيسكاليتي مي خصنا نقلبوا على الريزولتا ولا لا باز في فيسكال. دونك سالينا دابري لا بارتي 1 من بعد شدينا بدينا تناناليزيو لي دوني.
اللي نورمالمون فيسكالمون خصنا نعملوهم. مثلا لي برودوي ديكسبلوطاسيون خصنا نمشيو نشوفوا لي فونت ديالنا اوبيراسيون بار اوبيراسيون واش امبوزابل نو امبوزابل. كذلك لي شارج تنشوفوا لي شارج واش اون برانسيب لي شارج اللي هما كاملين في لو كونت برودوي في لو كونت اكسبلوطاسيون واش كلهم ديدكتيبل وي او نو. كذلك في لو كان تاع لي برودوي فينونسي لي شارج فينونسي برودوي نو كون اللي هو جينيرالمون داخل فيسكالمون تيبقى في الريزولتا واللي هو ما داخلش تنحيدهم ريزولتا. نزيدو نشرحوا سيبوزو عندنا مثلا واحد ليليمون في لي برودوي اللي هو نو امبوزابل. لا رديتو البال في الريزولتا ديكسبلوطاسيون ملي تيكون برودوي نو امبوزابل في لي برودوي فاش نديرهم راه ديجا كاين في الريزولتا في 370. كي غادي نديرو نحيدوه واش غادي نزيدوه على الريزولتا ولا نقصوه؟ اون برانسيب دخل بزائد خصنا نخرجوه بناقص. دونك هنا تنسميو لو تيرم déduction. Donc, déduction, هما les éléments en principe généralement 90% اللي هما imposables, ça veut dire sous forme des produits وغادي نحيدوهم من الريزولتا باش تبقى لنا الريزولتا correct sans les produits اللي هما en principe non imposables. في les charges, soit les charges d'exploitation, soit les charges financières, soit les charges non courantes. هنايا تنشوفوا الا كانت شارج ديدكتيبل ça veut dire déductible داخله بناقص دونك اوتوماتيكمون راه عندنا في الريزولتا ما نديرو حتى شي كوريكسيون فيسكال. مي الا كانت هاد لي شارج ولا بارمي لي شارج اللي هما جينيرالمون نو ديدكتيبل ما يمكن لهمش يهبطوا الريزولتا دونك هنا شنو تنديرو تندخلوهم في الريزولتا بزائد كانوا بناقص زائد باش يعطينا زيرو. مثلا عندنا 20000 من لي شارج اللي هما نو ديدكتيبل كانوا ناقص باش هبطوا دونك هنا غادي نديرو زائد 20000 باش تعطينا زيرو. دونك هادو تنسميوهم لي ريانتيغراسيون. دونك لي ديدكسيون هما لي زيليمون جينيرالمون اللي هما امبوزابل نو امبوزابل وخصنا نحيدوهم من الريزولتا. لي ريانتيغراسيون اون برانسيب ولا جينيرالمون هما لي شارج اللي هما نو ديدكتيبل وكانوا هبطوا الريزولتا وتنعاودو نردوهم في الريزولتا باش نديرو لا كوريكسيون ديال الريزولتا اللي عندنا. D'après l'exercice, درنا l'analyse نتاع le compte produit charge et nous avons constaté quoi? D'après l'application de la réglementation comptable et fiscale, nous avons constaté bien le produit d'exploitation on a les avances reçues. C'est à 35 000 dirhams. Entre nous, les avances reçues. Généralement, wesh huma des produits? Non. Normalement, machine des produits, c'est un compte de client avance et à compte. Mais même que les gens mais parfois des comptables qui de l'anomalie ou qui yachdou l'avance ou qui dkhulou sous forme de produit. Je répète, les avances reçues machine produit. Donc henaya en principe d'après de la constatation l'hydrna fiscale ou comptable 800 000 شنو عندنا 35 000. Donc le résultat باش طالعه ب 35 000 باش نديرو لا كوريكسيون فيسكال ديالنا شنو خصنا نعملو جينيرالمون الا داخله بزائد 350 دونك خصنا نحيدو 35 000 درهم ولا 30 بلوتو في ليكزارسيس عندنا 30 000 درهم. هاد 30 000 درهم اللي باش نهبطوها دونك تتسمى ديدكسيون. دونك هذا هو الفرق ما بين ريانتيغراسيون و ديدكسيون. ديما تنشوفو لا غولاسيون ولا باش دخلت في لو كونت برودوي شارج ولا في الريزولتا افون لامبو. الا كانت برودوي نو امبوزابل سافدير طلعت دونك خصنا نهبطو الريزولتا ديدكسيون. الا كانت شارج نو ديدكتيبل سافدير هبطت لنا الريزولتا دونك لا كوريكسيون ديالنا خصنا نديرو لا ريانتيغراسيون. دونك ابخي هاد لا كونستاتاسيون كيفاش غادي نديرو لو باساج ديالنا من الريزولتا كونطابل ريزولتا فيسكال ديال لا كونستاتاسيون تاع 30 000 درهم. هذا سو فورم دي كونت ريزولتا ديكسبلوطاسيون ريزولتا كيما لقينا هما 300 كوم رابيل وصافي. دونك لو باساج توجور تناخذوا لا فورمول ديالنا لا ريزولتا فيسكال هذه خصها تكون محفوظه هي الريزولتا كونطابل ولا الريزولتا افون لامبو موا لي ديدكسيون بليس لو ريانتيغراسيون موا لي ريبور ديفيسيتار. في ليكزامبل عندنا شنو هي الريزولتا كونطابل tout simplement هي 370. شنو هما لي ديدكسيون؟ لي ديدكسيون قلنا هما لي برودوي جينيرالمون اللي هما نو امبوزابل اللي كانوا طلعوا الريزولتا افون لامبو خصنا نحيدوهم. شكون هما؟ نو افون كونستاتي بان كاين واحد داز باغ ايرور في لي برودوي واحد لافونس بلاص ما يدوز في لو كونت كونطابل كليون افونسي ا كونت داز في لو كونت دو 7. دونك شنو خصنا نديرو؟ دونك خصنا نحيدوه من الريزولتا
دونك نقصنا من الريزولتا. واش عندنا في ليكزيرسيس شي كونستاتاسيون تاع لي شارج نون ديدكتيبل؟ نو. واش عندنا لي روبور ديفيسيتار في ليكزيرسيس؟ نو. دونك كيل اي الريزولتا ولا لا باز ريال sur laquelle غادي نحسبوا l'impôt sur société؟ c'est 370 000 plus 30 000, donc c'est 400 000. Donc c'est 400 000. Le CPC a net 370, mais le résultat réel, c'est plutôt, c'est pas 37 000, mais c'est 40 000. 300, désolé, c'est 340 000 dirhams. Parce que c'est une déduction, c'est pas réintégration par erreur, dina réintégration في le moment فاش كنا تنديرو le slide. Donc هذا هو le résultat fiscal ولا la base fiscale. Pour récaper, donc حنا قلنا عندنا هنا 340 340,000 parce que c'est moins. Le résultat d'exploitation باش نحسبوا l'impôt واش غادي نحسبوا على le résultat avant l'impôt ولا غادي نحسبوا على le résultat fiscal؟ tout simplement نحسبوا على le résultat fiscal. Donc la base sur laquelle غادي نحسبوا l'IS c'est quoi؟ c'est 340 000 dirhams وماشي 370,000 درهم. دونك هذا هو التقديم ديال الريزولتا فيسكال اللي غادي نشوفوا ان شاء الله مستقبلا. غادي نحاولوا نعطيو ان تريتمون تاع لي برودوي اللي هما جينيرالمون امبوزابل برودوي اللي هما نو امبوزابل فونكسيون تاع لو كود جينيرال دي زامبو. كذلك غادي نديروا ان تريتمون تاع لي شارج امبوزابل ديدكتيبل اي لي شارج اللي هما نو ديدكتيبل. وغادي نفيناليزيو بلي روبور ديفيسيتير بور بيان ميتريزي لا باز امبوزابل اللي هي تتكون ديما في الامتحان. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا وان شاء الله نشوفكم الحصه